السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه عالم سميحه امين. اليوم ان شاء الله ما نحطش لكم وصفه، انما غنتكلم لكم الصراحه على واحد السيرو، واحد المشروب اللي هو زوين زوين بزاف بالنسبه للسيدات او الوليدات اللي كيعانيوا من السعال الجاف. الصراحه هاد السيرو البنات راه والله القسم الى زوين بزاف، غيهنيكم نهائيا من هاد السعال الجاف اللي هي الكحبه الناشفه. وكما كتعرفوا هاد الكحبه الناشفه اكثريه كتشدنا بالليل كتبقاي تكحبي حتى القراجد ديالكم كيتجرحوا. الصراحه ما نعاودش لكم هاد السيرو، غتجربوه وان شاء الله ما تبقاوش تستغناو عليه كما كيوقع لي انا. الصراحه ما كنحيدوش نهائيا من الدار، خصوصا في هاد الوقت اللي كيكون الجو بارد وكيكونوا حتى الوليدات وحتى الكبار كيكونوا متعرضين للبرد. الصراحه هاد السيرو راه زوين بزاف. هاد السيرو هو توبليكسيل البنات. هاد السيرو انا كبرتنا به الوالده، الصراحه كبرتنا به الوالده الله يحفظها لينا، ودابا انا كنكبر به وليداتي. الصراحه هاد السيرو راه زوين زوين بزاف، والثمن ديالو الصراحه ما غاليش بزاف. الثمن ديالو هو 15 درهم و70 فرانك. كما كتعرفوا انا كنقلب الكاميرا ما غيبانش لكم مزيان، الثمن ديالو رخيص. السيرو هو توبليكسيل. الصراحه البنات هاد السيرو غيهنيكم نهائيا من هذيك الكحبه الناشفه، واكثريه خصوصا كما كتعرفوا كما قلت لكم هاد الكحبه الناشفه اكثريه كتشدكم ملي كتمشيو للفراش وكتسخنوا. صافي كتبقى هذيك الكحبه ما كتبغيش تحيد نهائيا، كتبقاي تكحبي حتى القراجد ديالك ما كتبقاش تحسي بهم حتى كيذبحوا، صافي كيتجرحوا لك القراجد. هاد السيرو كاين فوق كتاخديه ما كتبقايش كتنعسي مرتاحه، ما كتكحبي ما حتى حاجه. الصراحه هاد السيرو راه زوين بزاف، كيليق حتى للوليدات اللي ما فوق سنتين الفوق، اللي عنده عامين الفوق حتى هما كيليق ليهم هاد السيرو. راه زوين بزاف البنات، غير جربوه وان شاء الله غادي تردوا عليه حتى نتوما ما تبقاوش تستغناو عليه، لحقاش الثمن ديالو رخيص وهو زوين بزاف. كما قلت لكم المقدار اللي غتاخذوا بالنسبه للناس الكبار غياخذوا 3 المعالق كبار في الصباح، في الغداء، في العشاء. 3 المعالق كبار من بعد الاكل. غتاخذوا 3 المعالق كبار كما قلت لكم في الصباح، في الغداء، في العشاء. والوليدات الصغار اللي قلت لكم ماشي عامين ولتحت، عامين والفوق، غياخذوا معلقات صغار، غياخذوا حتى هما 3 المعلقات صغار حتى هما في الصباح، في الغداء، في العشاء، حتى هما من بعد الاكل. الصراحه البنات اقسم بالله هاد السيرو راه زوين بزاف كما قلت لكم. وكنعاود نقول لكم انا ما غنحطش لكم شي حاجه الا انا ما مجرباهاش. هانتوما كتشوفوا راه حتى هاد القرعه راه قربت تكمل، هانتوما راه بقى فيها غير شويه. دابا راه خاصني اليوم ان شاء الله او غدا نجيبها ضروري، خاصها تكون عندي. والصراحه غير هو حاجه هاد السيرو هو شويه كيرخي، ماشي كتنعسو بحال هذيك السيروات ديال فتح الشهيه وهذا، لا كيجيب لكم النعاس ولكن بواحد الطريقه حلوه، ماشي هذاك النعاس اللي كتعرفوا بحال السيروات ديال زياده الوزن. هانتوما كتشوفوا كاع اللي كتكون فيهم هاد سميتو كتعرفوا راه كيجيب النعاس. والوليدات الصغار الصراحه راه كيلقاو عليهم صحتهم. هادشي باش كانت كتربينا حنا عليه الوالده. بالنسبه كيداويك من البرد وهذا، وكتنعسي واحد شويه وكترتاحي، وكيزيد حتى في الوزن بالنسبه للوليدات الصغار، لحقاش كيوكل هاد السيرو. انتم غتعطيوه لوليداتكم وغتلاحظوا بان بداو كياكلوا وكينعسوا مرتاحين، ما كيعصبهمش، ماشي بحال اللي كتعطيهم هادشي ديال فتح الشهيه. الوليدات الصغار ان فوا كشربي هذيك المعلقه ولا هذا كيعصبوا وما كيجيش، كيولي باغي ينعس وما باغيش ينعس. الصراحه هاد السيرو راه غتربيو به وليداتكم، راه ما يبقاش يخطاكم في الدار. الصراحه راه زوين بزاف، اقسم بالله غادي تجربوه وغادي يعجبكم. كما قلت لكم راه كيزيد لهم حتى في الوزن، تبارك الله كتحسوا بهم غير 15 يوم كتحسوا بصحتهم بدات كتحسن، وبداو كياكلوا. حتى اللي ما عندهاش كيكون ما عندوش الشهيه وليدات صغار ولا كما كتعرفوا دابا راه السقاطه كيبقاو طايحين على السقاطه، ما كيبقاش عندهم الشهيه. غتشربوا ما تسيروا غتحسوهم بداو كياكلوا كينعسوا مرتاحين وكيزيدوا حتى في الوزن. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم. وما تنساوش ديروا اشتراك ولايك الفيديو، تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.